مساء الخير. تعرف إن مقام سيدنا الحسين ما كانش مخطط ليه يبقى في مكانه الحالي في شارع الأزهر، وإن في جامع اتبنى مخصوص عشان يستقبل الراس الشريفة؟ بس الحاكم ساعتها غير رأيه. تعالوا نعرف فين الجامع ده، ويعني إيه اتبنى مخصوص، وليه ما اتقامتش فيه الصلاة لمدة 100 سنة بعد إنشائه، ومين الحاكم اللي غير رأيه. خليكم معي. أنا إيمان مطر، ودي قناة حواديت وسلسلة مساجد القاهرة العامرة بحكايتها الرائعة. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي. أهلا بيكم. علشان نعرف حكاية الجامع ده لازم نرجع لسنة 61 هجرية، واللي بتوافق سنة 680 ميلادية، لما استشهد سيدنا الحسين حفيد الرسول عليه الصلاة والسلام، و18 من أهل بيته وعشرات من مناصريه ومؤيديه على إيد عبيد الله بن زياد، قائد جيش يزيد بن معاوية بن أبي سفيان. وتم دفن الجثمان الطاهر في كربلاء بالعراق مكان المعركة، وقطع عبيد الله راس سيدنا الحسين الشريفة ووداها ليزيد في دمشق، اللي أمر إنهم يطوفوا بيها أرجاء بلاد المسلمين علشان الناس تخاف منه ويستتب الأمر لحكمه. استقرت الراس الشريفة في مدينة عسقلان بفلسطين، وهي مدينة ساحلية على البحر المتوسط، وتم اكتشافها في سنة 1154 ميلادية في عهد الخليفة الفاطمي الفائز بدين الله، وده كان عمره ساعتها 11 سنة، وهو الحاكم رقم 13 في الدولة الفاطمية. كان وزيره ساعتها اسمه الصالح طلائع ابن زريق، وتقريبا كان هو الحاكم الفعلي للبلاد. وأصر الفاطميين على إن الراس الشريفة تيجي على مصر وتندفن فيها، ومن هنا بدأ الوزير الصالح طلائع بإنشاء مسجد مخصوص للغرض ده، وبالفعل تم الانتهاء من إنشاء الجامع سنة 1160 ميلادية، وفي نفس السنة دي مات الخليفة الفائز، والخليفة اللي جه بعده كان اسمه العاضد لدين الله. الخليفة ده سمع كلام مستشاريه بأنه ينال شرف دفن رأس حفيد الرسول عليه الصلاة والسلام في قصره، وتم إعداد مشهد مخصوص لكده داخل باب الديلم، وده أحد أبواب القصر الشرقي الكبير للخليفة الفاطمي. الجامع موقعه قدام باب زويلة، وليه 3 أبواب بيطلوا على 3 شوارع، وهما شارع باب الوزير وشارع الخيامية وشارع جانبي. مساحة الجامع تقريبا 1500 متر مربع، وهو من ضمن المساجد اللي بيتقال عليها مسجد معلق، لأنه كان أعلى من مستوى الشارع ب4 أمتار تقريبا، وعشان كده أنشأوا تحته محلات، وده الغرض التأجير عشان يتصرف إيرادها على صيانة وخدمة الجامع. الجامع اتبنى على الطراز الفاطمي زي الجامع الأزهر والأقمر والحاكم بأمر الله، وهو مستطيل شوية، ويحيط بالصحن 4 أروقة، أكبرها رواق القبلة اللي بيتكون من 3 باكيات، والأروقة ال3 التانيين بيتكون كل منها من باكية واحدة بس. طب إيه الاختلاف اللي كان في الجامع عشان يتبني مخصوص لاستقبال الرأس الشريفة؟ في الجهة المقابلة لرواق القبلة واللي بتقع على شارع الخيامية تم تجهيز حجرتين، والاتنين ليهم شبابيك على صحن الجامع وعلى الشارع، بحيث تكون واحدة منهم مقصورة يندفن فيها راس سيدنا الحسين رضي الله عنه، ويتمكن الناس اللي في الشارع من قراية الفاتحة وهم رايحين وهم جايين قدام الجامع. نرجع بقى للوزير الصالح طلائع، وده اللي اتقتل على ايد ست القصور عمة الخليفة العاضد لدين الله سنة 1161، لما حست بخطورته على منصب الخلافة، وتم دفنه بالقاهرة بعيد عن الجامع اللي بناه. وبعد 10 سنين بالظبط سقطت الدولة الفاطمية على ايد الأيوبيين سنة 1171 ميلادية. طب ليه تم منع الصلاة فيه لمدة 100 سنة تقريبا؟ الموضوع ده كان على ايد صلاح الدين الايوبي، واللي كان واخد موقف متشدد من اي حاجة تخص الفاطميين، فمنع الصلاة في بعض المساجد اللي اتبنت في عهدهم، منها الجامع ده والجامع الازهر. والسبب اللي اعلنه صلاح الدين ساعتها هو الخوف من انتشار المذهب الشيعي في مصر، رغم ان المصريين فضلوا على مذهبهم السني لمدة 202 سنة، وهي فترة حكم الفاطميين، وما قبلوش المذهب الشيعي رغم حبهم لآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفضل تحريم إقامة الصلاة في المسجد لغاية عهد السلطان المملوكي عز الدين أيبك، اللي فتح المسجد للصلاة فيه. على فكرة، الجامع جميل قوي رغم بساطة نقوشه،
وتحس إنه بينقلك لزمن تاني خالص، وكأنك بتسمع وانت جواه صوت الحرافيش على مر العصور وهم داخلين وخارجين من باب زويلة اللي شاف أحداث خطيرة كتير من تاريخ مصر. شكرا لوقتكم.